وعزتي وجلالي لا أجمع على عبدي أمنين ولا خوفين. رب ذوالجلال حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے مجھ کو میرے عزت و جلال کی قسم میں اپنے بندے کو نہ دو خوف دوں گا اور نہ ہی دو چین دوں گا. إذا أمنني في الدنيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله محمد رسول الله. نعرہ